مساء الخير. النهارده هنعمل مع بعض طاجن السعاده وهقول لكم ايه حكايته في اخر الفيديو. اول حاجه في طاسه ضفت زبده او ممكن تضيفي زيت، بس يفضل طبعا الزبده، بتدي طعم حلو جدا جدا. معايا قشر جمبري غسلته كويس جدا، وطبعا الروز دي هي اللي بتبقى بتعمل احلى شوربه. بعد كده هضيف خضار اللي هو بصل، جزر، كرفس. لو مفيش كرفس مفيش مشكله، استخدمي بصل وجزر بس. بعد كده هقلبهم مع بعض كده تقليبه. بعد كده هضيف ورق غار او ورق لورا، رشه بسيطه من الفلفل الاسود، معلقه صغيره من الكمون، معلقه صغيره من بهارات السمك لو متاحه، لو مش متاحه تقدري تستغني عنها، احنا مش عايزين نكتر بهارات كتير. رشه من الملح. وهقلب بقى كل ده مع بعضه. وبعد كده هضيف الكابوريا طبعا عشان ممكن بتاخد وقت، عشان الحاجه اللي انا هستخدمها دلوقتي مخليه فما بيتغيبش في السوا. فحطيت هنا الكابوريا، تقدري ما تحطيش الكابوريا وتحط على طول ميه. حطيت الكابوريا وشريحتين من الليمون، وهبدا بقى اضيف ميه مغليه. سيبها بقى على نار متوسطه لحد ما تستوي كده الكابوريا، وهطفي عليها. بعد بقى ما الكابوريا استوت خلاص هشيلها على جنب، واخد الشوربه دي واضيف عليها حليب. شايفين بقى اللون اتحول لشوربه اللي انتوا بتشوفوها في المطاعم، لونها جميل جدا، والزبده كمان مديها لون رهيب. هصفي بقى الشوربه من الحاجات دي، وتبقى كده الشوربه معايا جاهزه، وهبدا احضر الطاجن بتاعي. معايا هنا جمبري، كاليماري، بلح البحر، اصابع كابوريا. وطبعا تقدري تحطي اي تشكيله انت تحبيها، بطارخ بقى، اي حاجه انت تحبيها. انا مقطعاها بالشكل ده. وهضيف هنا في طاسه مكعب من الزبده او مكعبين من الزبده، وشويه من البصل المفروم الناعم. انا مش عايزه بصل كتير، انا يدوبك بس حوالي معلقتين كده، وفصين توم مفروم. هديهم تقليبه كده، انا مش عايزاهم ياخدوا لون. بعد كده هضيف فلفل اخضر شرايح، وبرده اقلبهم مع بعض كده. بعد كده هضيف الكاليماري، لان بقيه المكونات بتستوي بسرعه جدا جدا، عشان كده ضفت الكاليماري الاول. بعد كده بعد ما اديت له تقليبه كده مع الثوم مع البصل، هبدا بقى اضيف بقيه المكونات اللي معايا، اللي هو الجمبري، اصابع الكابوريا، بلح البحر، اي حاجه انت حابه تضيفيها ضيفيها. وهضيف كمان مكعب من الماجي، ورشة من الزنجبيل البودرة، ومع رشة بسيطة من الفلفل الأبيض أو الأسود. ما تكتروش فلفل أسود، عشان الفلفل الأسود أو الفلفل الأبيض لما بيزيد في الحاجة بيخليها حراقة. ورشة بسيطة من الملح، لأن احنا ضايفين مكعب ماجي. بعد كده هقلبهم تقليبه مع بعض. وضفت هنا الكابوريا بعد ما استوت، قسمتها بالنص كده وضفتها. بعد كده ضفت معلقة كبيرة من الدقيق. تختفي معلقة الدقيق، هبدأ بقى أضيف الحليب. تدي تقليبه كده مع الحليب، هتلاقي القوام تقيل حاجه بسيطه، احنا مش عايزين القوام تقيل زي البشاميل ولا خفيف. بعد كده هضيف كوبايه من كريمه الطهي، وهبدا بقى اقلبها كده تقليبه. زي ما قلت لكم الحاجات دي بتستوي بسرعه، ما بتاخدش وقت خالص، مجرد دقيقتين خلاص. بعد كده جبت بقى الطاجن، وهبدا اضيف الحاجات القمر دي. وهضيف بقى اللي هو الجبنه الموتزاريلا مبشوره، وزودي بقى براحتك زي ما انت عايزه. ولو عايزه تستغني عن الخطوه دي، وبتاخدي بقى الشوربه اللي احنا عملناها وهتحطي فيها الحاجات دي، وتقدميها كده شوربه بالفواكه دي كلها. ولكن انصحكم تجربوا الطاجن ده الاول. بعد كده ضفت بقى حاجه كده بسيطه من الكرفس، وهدخلها الفرن لحد ما تاخد لون. بعد كده اخدت لون رهيب حلو جدا، عايزه اقول لكم الريحه فظيعه، زينتها كده بواحده كابوريايه. وشايفين الجمال، تحفه الجبنه مع الميكس ده بجد في حته تانية. طيب طاجن السعاده ده جبته منين او عرفته منين؟ انا كنت بعمل لكم ريفيو عن مطعم وكافيه اسمه مستر اكس، وكلت في الطاجن ده بجد، كان طاجن مميز جدا ورهيب. بعد ما سافرت انا كلمت الشيف ابو خلود وسالته، قلت له المكون ايه بتاع الطاجن ده؟ قال لي على المكونات بس مع تغيير شويه حاجات كده يعني من عندي، وطلع فعلا زي بتاع المطعم واحلى كمان. عملت هنا باستا او اللي هي المكرونه بالصوص اللي هو الجمبري، وكمان الشوربه بتاعتها زي ما انتم شايفين كده، يعني احنا عاملين شوربه وعاملين منها كذا طبق وكذا فكره. حلو جدا، جربوه، وانا متاكده ان انتوا هتعملوه باستمرار. اشوفكم في فيديو جديد، باي باي.